السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في خير وصحه وسعاده. النهارده هنعمل بقى افطار اول يوم العيد، حاجه كده معتبره جدا. بس قبل ما نبدا الوصفه بتاعتنا يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف معانا ايه. اول حاجه كده هنشتغل في الدقه بتاعتنا معلقه توم مفروم، والثوم ما تكونش يعني المعلقه ما تكونش مليانه قوي، يعني ايه، خليها ممسوحه كده. بعد كده هنبدا ان احنا ننزل بعصير ليمونتين، ولو حضرتك مش بتحبي الليمون ظاهر قوي في الوصفه بتبدأي ان انتي تستبعدي ليمونة وبتستخدمي واحدة بس. بعد ما بنعصرهم كده بننزل على طول عليهم بمعلقة صغيرة من الخل، وعليهم معلقة من الملح، مع نص معلقة من البابريكا، وتقدري تخليها شطة زي ما تحبي. وبعد كده ببتدي ان انا انزل بمعلقة كبيرة من الكزبرة، ونص معلقة صغيرة من الكمون، ورشة بسيطة خالص من الفلفل الاسود، حاجة كده على طرف المعلقة. طبعا التوابل دي بتبقى على حسب كمية الكبدة اللي انت هتعمليها. بعد كده بنبدأ ان احنا نقلبهم مع بعض كويس جدا وبنركنهم على جنب. هنبدأ بقى نجيب الكبدة بتاعتنا. الكبدة طبعا انا كنت جايباها صبحة، وبعد كده حطيتها في الفريزر جمدت تماما. بعد كده شلت القشرة من عليها وهي مجمدة، القشرة اللي بتبقى بره دي، وبالسكينة قطعتها شرايح رفيعة زي ما حضرتك شايفاها كده. تقدري ان انت تخلي الجزار يقطعها لك زي ما تحبي، في ناس بتحب تقطعها مكعبات، في ناس بتحب تقطعها شرايح، سواء ده او ده بيبقى حسب رغبتك. طبعا لو حابة ان انتي تغسليها اغسليها، بتديها شطفة كده في مصفى، وبشطفة بس كده بسيطة خالص. لو حضرتك مش بتغسليها زي كده يبقى هتستكفي باللي احنا هنعمله. ببدأ ان انا اجيب منديل كده من بتاع اللي هو بتاع المطبخ، وببدأ ان انا اجففها من اي مية فيها او من اي حاجة فيها لحد ما بتبقى ناشفة خالص، وبستكفي ان انا بعصر عليها نص ليمونة. بعد كده بنبدأ ان احنا نحط معلقة من الخلطة بتاعتنا ونقلبها مع بعضيها كويس جدا، وبنسيبها في الخلطة دي حوالي من نص ساعة لساعة، ما تسيبهاش اكتر من كده، لان الكبدة عاملة زي السمك، ما بتبقاش عايزة تقعد في التتبيلة كتير، هي يا دوبك بتاخد يعني التتبيلة بتاخد فيها بسرعة. هنبدأ بقى دلوقتي نسيبها حوالي نص ساعة، وبعد كده بعد النص ساعة هنرجع ان احنا نعملها مع بعض. بنبدأ ان احنا نجيب طاسة كده على النار، وانا هنا بحط شوية زيت كتار شوية، لكن بعد كده بصفيه، يعني في النص التسوية كده بصفي الزيت ده لاني مش عايزاه. بعد كده بجيب شوية كده من الدهن، والدهن ده كان جاي مع الكبدة. بدأت ان انا اقطعه قطع صغيرة وغسلته، وابتديت ان انا احطه على الزيت. اول ما الدهن كده بيسيح معاكي بتبدأي ان انت تنزلي بمعلقة صغيرة من الخليط اللي احنا عاملينه، واول ما بتنزلي بيه على طول بتنزلي بالكبدة، لان مش عايزينه ان هو من حرارة الزيت، مش عايزينه ان هو يتحمر، احنا يا دوبك بس عايزين ريحة بس هي اللي تطلع، مش اكتر من كده. طبعا احنا بنقسم الخليط بتاعنا اللي احنا عاملينه اللي هو الثوم ده، بنقسمه لثلاث مراحل. اول مرحلة بنتبل بيها الكبدة، تاني مرحلة بنحط معلقة زي ما احنا شفنا كده، وفي الاخر خالص بنحط شوية من الخلطة اللي احنا عاملينها. اول ما الكبده بتاعتك بتبتدي ان هي تتحمر كده ولونها يتغير، بتبداي على طول ان انت تقلبيها. طبعا الكبده عايزين نديها صدمه، فعلشان كده انا مزوده الزيت شويه بحيث ان هي احس ان هي اتحمرت كده وخدت لون. وطبعا الكبده من الحاجات اللي ما بتقعدش على النار، يعني الموضوع كله على بعضه كده بياخد 10 دقايق مش اكتر من كده، لان كل ما بتقعد على النار كل ما بتشد معاكي وبتلاقيها مش سهله في الاكل. لكن كده كانت طريه جدا وجوسي جدا. بعد ما بدأت ان هي تتحمر كده، ابتديت ان انا اصفي الزيت اللي انا كنت حطاه، صفيته خالص من الطاسة، وبعد كده نزلت باربع حبات من الفلفل. والفلفل هنا بتقطعيه زي ما حضرتك حابة، سواء قطع سواء شرايح زي ما انتي عايزة. في الوقت ده بنسيب الفلفل يتدبل كويس جدا مع الكبدة لحد ما لونه بيتغير بالشكل ده، وشوية الكتار اللي احنا كنا حاطينهم بعد شوية بنبص على طول نلاقيهم ان هما دبلوا كده وما بيبانوش اصلا في الكبدة. في الوقت ده خلاص كانت الكبدة معايا استوت، على طول حطيت عليها معلقة الثوم او الدقة اللي احنا كنا عاملينها، طشيتها كده عليها، وابتديت ان انا اقلب تقلبتين، وفي الوقت ده بتشم احلى ريحة للكبدة. خلاص شوحناها والكبدة استوت وبقت تمام وزي الفل، هنبدأ على طول ان احنا نقدمها مع بعض. اتمنى تجربوها وبألف هنا وشفا مقدما ان شاء الله للي هيجربها. يلا بينا بقى نشوف طاسة الكبدة بتاعتنا قد ايه هي جميلة جدا جدا. تقدري بقى تقدميها مع عيش، السلام بقى لو عيش بلدي كده بقى وتفتحيه وتحطي فيه الكبدة، سواء عيش فينو زي ما تحبي، ممكن تعملي جنبيها مكرونة زي ما انتي حابة. وعملت بقى شوية طحينة كده وجرجير وشوية مخلل من بتاعنا الحلو،
حاجة كده في منتهى الجمال. عايزة اقولك هنا لو عجبك الوصفة ما تنسيش تحطي لايك وتسيبي تعليق من ايديك الحلوين علشان تشجعيني ان انا اكمل. وكل سنة وانتم طيبين وربنا يجعلها ايام خير على الجميع يا رب. وبكده اكون خلصت الوصفة. اشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة على الف خير، والسلام عليكم ورحمة الله.